اليوم بغينا نتعلموا كيفاش نبدلوا العادات اللي ما كتعجبناش فينا لو بلو فيت بوسيبل بعادات 100% ايجابيه. باغ اكزومبل انا كنفعل دغيا كنواعد نفسي باش نضبط عصبيتي، الاخر كيأثروا في تعليق الناس السلبيه كيواعد نفسه يقوي شخصيته، الاخرى كطيح ديما في البياج ديال التخيلات السلبيه كتواعد نفسها باش تقاوم وساوس الشيطان. في لحظات التاثر كنقطعوا جازمه مع نفسنا باش نبداو صفحات جديده، نتبناو عادات جديده. لحد هنا كلشي كيكون غادي مزيان حتى كنوصلوا للتصديق. كيجي الغد لي كنفيقوا كلنا نشاط وحماس باش نثبتوا لنفسنا بلي نسون على اوتور، بلي غادي نوفيو بالوعد. كيدوز الموقف الاول كنتعاملوا كما المتمنى، كيجي الموقف الثاني كنتعاملوا كما المطلوب، اي بي كيجي الموقف الثالث ديال لا دوزيام سيمين كتكون بدات تطفى لي تنسل، بدات ترجع لي ملعبتها قديم. طبعا كنا متشوقين باش نعرفوا كيفاش عمليا نكتسبوا عادات جديده، ولكن قبل هذا الشيء بغيت نصحح هذه الفكره سائده وخاطئه. في الخمسينيات القرن الفايت كان واحد الجراح تجميلي امريكي مشهور كيدير عمليات تجميل باستمرار اسمه ماكسويل مالتشرز. ماكسويل كان دقيق الملاحظه، فاكتشف انه لي باسيون ديالو 90% منهم كيخصهم 21 يوم باش يتقبلوا الحاجه اللي تبدلات سواء في جسمهم سواء في وجههم. الملاحظات كررت بزاف في العياده ديالو حتى خرج بتصريح دقيق عام 1960 للمفاد ديالو: كل الظواهر المسجله عند غالبيه الناس توضح اننا بحاجه الى 21 يوم على الاقل للتخلص من تصور عقلي قديم وخلق تصور جديد. الناس المستمعين اختصروا كلامه، كنحتاجوا 21 يوم باش نتبناو عاده جديده. الجمله تداولت بزاف، حنا كنعرفوا مزيان بلي الا اتفقوا بزاف الاشخاص على نفس الحاجه كتولي حقيقه مغلوطه للاسف. 21 يوم لعاده جديده خرافه غادي يكذبها لو جورنال اوروبيان دو بسيكولوجي سوسيال اللي نشر دراسه دارتها جامعه كوليج في لندن على 96 شخص لمده 22 اسبوع. بخلاصه كانت النتيجه ديالها هي اننا كنحتاجوا من 18 حتى 254 يوم لاكتساب عاده جديده على حساب الجوكر اللي عند كل واحد فينا اللي هو مقدار الإرادة. مثلا انا فاش يبروفوكيني شي حد ندير رياكسيون ايميديات وكنتصرف بعصبيه، غادي نتخيل نفسي في هذا الموقف حافظت على الهدوء ديالي، درت شهيق زفير وبدلت ساعه اخرى. كنتذكرت في واحد لا فيديو بلي ان سيغتان مومون عقلنا ما كيبقاش يفرق ما بين شنو غير حنا تخيلناه وشنو فعلا طرا. اي بان سيت اكزاكتومون لو كا. افورس ديماجيني هاد لي سيتوياسيون عقلك الباطن كيولي كيتعامل مع العاده الجديده وكانها جزء من شخصيتك بهاد لاسيوس ديال ليماجيناسيون. كافئ نفسك على المثابره والالتزام بالعاده الجديده. مثلا انا هاد لا سيمين ما غاديش نطيح فريسه لداك الغضب والعصبيه، غادي نتخطى كاع المواقف ديال لا بروفوكاسيون بنجاح. في لافان ديال لا سيمين غادي نكافئ نفسي بشي حاجه اللي انا كتحقق لي السعاده. هكذا غادي نربطوا مستوى اللاوعي بمستوى الوعي على شكل عادات ملموسه. وحنا بطبعنا كمخلوقات طماعه غادي نلقاو راسنا متشبتين بالالتزام بالعاده الجديده على امل الحصول على المكافاه. ما تخليش اسباس للاستثناءات. مثلا انا اليوم موعده نفسي غادي ندير لا سيري دي زيكزارسيس فيزيك تيل غادي نفيق الصباح داك الجزء الكسول فيا كيصيفط لي واحد الاصوات خفيه كتقول لي غير تريحي اليوم راه نهار ما دامجه حتى الغدا وتقدري ديري هادشي. الا سمعت انا لهاد لي بارتيكول الاصوات الصغيره الضعيفه اليوم راه بحال كنعطيها مصل ديال القوه، غادي ترجع لي غدا بقوه اكبر، غادي تستسلم ليها. استسلمت ليها اليوم استسلمت ليها اليوم بوتيره ان غدا ترجع لي بوتيره ان بلس ان ترجع لي بلو فورت. يعني داك الجوكر اللي بني عليه اللي هو الاراده غادي يموت، وما خفاكم الا مشات الاراده والمثابره والشغف غنصاوب بلان العاده الجديده. فكره ناجحه وتجريب انك تشارك محيطك في عادتك جديده. باغ اكزومبل انا هاد الموا قررت باغ اكزومبل نزيد 3 ولا 4 كيلوغرام، غادي نعلم الاسره ديالي والناس اللي كنكون معاهم فريكامون شاك جور. هكذا غادي نخلق لراسي دوبل تشالنج، الا فوا راني بغيت نزل هذوك لي 3 ولا 4 كيلوغرام، الا فوا ما بغيتش هذوك الناس يعطوني دي جوجمون نيجاتيف كون كوا راه تي فير ما قدرتي ديري والو. ايوا فينالمون انت ما وفيتيش بلا بروميس. بهكذا كتخلق لنفسك رقابه خارجيه كتعزز الرقابه الذاتيه الداخليه، وهادشي كامل او فافور دو لا نوفيل ابيتود. بسط ما امثل العادات دون فاصون اسكو ما تملش منها وتقدر تستمر فيها.
البلان ماشي هو انك مثلا النهار الاول دير 10 دقائق ديال لا ميديتاسيون، بالعكس لوان دو سا، بالعكس كاريمون ما خصكش دير دوك 10 دقائق، خصك دير غير 10 دقيقه وحده، وكل يومين ولا كل نهار تزيد دقيقه اخرى. خاصك تبسط ما امكن العاده جديده دون فاصون اسكو وانت كديرها ولا وانت كتمارسيها ما تحسش بها شي حاجه بيني باش شي حاجه بغيتيها غير انت تسالي، بالعكس تكون متحمس وعندك الاراده باش تكمل فيها حتى تولي 100% جزء من شخصيتك. تكوين العادات، مثلا انا متعوده مع الخمسة العشيه كوتيديانمون كنبغي ناكل حاجه حلوه، حاجه زوينه بحال شوكولا بواغ، شي حاجه زوينه بحال هكذا. هذه عاده مجدره مثلا عندي مرسخه دايره جدر ديالها ما كتزعزعش نمارسها من سنوات، ولات حاجه من المسلمات عندي كل نهار. غادي نجيب العاده الجديده اللي انا كنتمنى نتبناها، اللي هي باغ اكزومبل بغيت مثلا 15 دقيقه نخصها 100% نذكر فيها الله. الوغ شنو غندير؟ غنجيب هذيك العاده الجديده غادي نغرسها اولا سوبر بوزيها فوق العاده الجديده بهكذا عقلي ايميدياتمون اون فوا كيجي الوقت ديال العاده القديمه كيفكرني فيهم بجوج، العاده القديمه والعاده الجديده، وهذه غادي تكون حركه ذكيه باش نتحايل على عقلي حتى يولي كيمارس سبونطانيمون العاده الجديده اللي انا بغيت. بحكم انني جو دوموازيل جو سي سورتو الناس لي دو ماي جينيراسيون، الوغ عارفه مزيان قوالبنا، عارفه التعلق المرضي اللي عندنا بالتليفون. سي بوركوا جو ليكم هاد لاستيوس حاسينو هزينو نستافدو منه. كاين مجموعه ديال السيت ومجموعه سورتو ديال التطبيقات نقدروا انستاليوها في التليفون تعاوننا في هذا المسار. كتدخلي العاده جديده كتبروغرامي عليها العاده اللي انت بغيتي تبناها، الوغ الا فوا كيتولي المهام انه يفكرك فيها، يوريك الناس اللي اون ميم طون راهما مشاركين معاك هاد التشالنج، الناس اللي مشاو بعيد في هادشي، النتائج ديال الناس اللي يقدروا يمشيو حتى الاخر. جو بونس تطبيقات ناجحه 100%، وانا جي ديجا انستالي واحد منهم. البرانسيپ ديالو هو في اللوزه تكون بذره كتغرسها اي بي هي كتغدا وكتنمو على المثابره والاجتهاد ديالك انت في تبني ديك العاده، اي بي كيتخلق عندك واحد الاحساس ديال التانيب الضمير الا انت ما سقيتيش هذيك البذره، الا ما عتنيتيش بها، الا ما دخلتيش شاك جو تطلع عليها. جو بونس حاجه ذكيه بزاف. Et voilà, on a la fin de notre vidéo. Souvent les sujets de mes vidéos كيكونوا مقتبسين من سواء شي حوايج نشوفهم في السوشيال ميديا في لي جروب في لي بوبليكاسيون في لي اس او اس، سواء دي زيد كنقتبسهم من دي ديسكوسيون مع دي زامي، صون حوايج اللي انا كنعاني منهم وانا كنعيشهم. اي سي لو كا دو لا بريزونت فيديو. كنتمنى انها تكون كانت خفيفه على قلبكم، نفعاتكم. كنتمنى فريمون دو فون دو كور انكم تجربوا لي زاستوس اللي دوينا عليها وترجعوا تعطوني فيدباك دي كومونتير تقولوا لي Alhamdoulilah, ça a bien marché. J'espère ça acharnement. En attendant la prochaine vidéo, et surtout, et sur ce, à la prochaine.